تنطي الوصف وتحدد المجرم والجهة ايا كانت. رجاء ما عنده قدرة على تحمل المسؤولية خليه يقعد ببيته. ماكو إرادة فوق إرادة القانون حتى يكون واضح أمامنا. تجمعنا بالحي العسكري بالمضيف مالت صباح نفسه، وإن غير إجراء وياهم نقطع طرق، نروح للمحافظة، بعد منا للساعة 3. أراد الفاسدون يثنون إرادتي وما زادوني إلا إصرارا وثبات إن شاء الله. يعني بها تهريب أكثر من 40 جريمة خلال هاي السنين ما انكشفت بسبب التستر من بعض القادة الأمنيين. شنو اللي ببالكم أنتم من خطوط حمراء وأسماء وعناوين وكذا ومؤسسات؟ أبدا. الساعة 6 سننطلق من بغداد إلى ديالى الحبيبة. ماكو إرادة فوق إرادة القانون.